السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم موضوعنا حول تهكير بلاي ستيشن 3 على آخر إصدار اللي هو 4.86 باستخدام الهان. هذا التهكير راح يمكنك انه تلعب باستخدام اونلاين، تكنك انترنت وتلعب اونلاين بصورة طبيعية، وكذلك تضيف حسابك وحساب سوني اكيد. واذا ما تعرف تسوي حساب سوني تبدأ جواب التعليقات، راح اسوي يمكن طريقة تفعيل او عمل حساب سوني. فشي كلش بسيطة، خطوات معينة تسويها حساب وتدخله في البلاي، ضيفه ويصير عندك حساب سوني، تقدر تلعب باستخدام هذا الحساب اون لاين. في البداية تحتاج الى جهاز كمبيوتر وتحتاج الى وصلة اليو اس بي. اضغط على الرابط اللي موجود اسفل الوصف، راح تظهر عندك امامك هذه الواجهة. هذا هو السيستم اللي معدل، تلاحظ هنا فلاش بي اس 3 4.86 على اخر يعني حتى لو محدث بلاي ستيشن الى اخر اصدار تقدر تهكره بدون اي مشاكل. فنقول له داونلود. بعد تحميل الملف من الرابط اسفل الوصف نحتاج لفلاشة نربطها الى الكمبيوتر، وبعد ما نربطها ننتبه انه لازم نفرمت الفلاشة على فات 32. كليك ايمن نسوي له فورمات، كويك فورمات اكيد، ونقول له ستارت واوكي. ننتظر الى ان يكمل التحميل. حجم الملف صغير حتى لو الفلاشة 2 جيجا ماكو اشكال. اوكي كلوز. بعدها نفتحها. راح نسوي داخل الفلاشة فولدر، راح نسوي نيو فولدر. هذا النيو فولدر اسمه بي اس 3، وندخل داخل البي اس 3 نسوي نيو فولدر جديد اللي هو ابديت. الكتابات كلها بالكابيتال لتر مثل ما هو موضح امامك، ونلصق بداخله اللي حملناه من اسفل الرابط نسوي له بس. بالنسبه الى ملتي مان الموجود في الخارج ايضا موجود رابطه. بالنسبه الى الملتي مان موجود ايضا رابط مالته في اسفل الوصف. هسه صار عندنا الفلاشه، وراح نلصق الملفات اللي حملناها اكيد بعد فتح الضغط عنها الى داخل الابديت. بالنسبه الى ملتي باد تقدر تنزل ايضا من الرابط اللي موجود في اسفل الوصف، ولكن تذبه مباشره في الفلاشه بدون فولدر الملتي باد مثل ما بين في فيديو منفصل. ايضا راح اترك الرابط موجود في اسفل الوصف. هسه صار عندنا هاي الفلاشه جاهزه. هذه الفلاشة أصبحت عندنا هسه جاهزة. شنو الخطوات اللي لازم نسويها؟ تابعوني. بعد ما نقلت بيانات إلى الفلاشة مثل هاي موضحة معك، فلاشة عادية، فلاشة عندك، راح أجي أربطها بأحد فيش اليو اس بي بالبلاي 3. بعد ما ربطت الفلاشة أدخل على سيستم أبديت. طلعت عندك هياتها 4.84. راح أقول له أوكي. راح أقول له إكس. راح أقول له أنزل جوا أكسبت. أيضا أقول له إكس. راح أقول له ستارت turn off system automatic after update. لا ما احتاج، رأسا نقول له start. راح نجي ننتظر عندك حد ما يكمل تحميل. لازم عندك انت برنامج تنزله من الرابط يتوافق مع البلاي مالتك. البلاي 3 اكو نوعيتي، اكو فات واكو سليم، فلازم تعرف حسب نوعيته. هسه هذا عندك القديم هو فات، فلازم تنزل تتأكد عندك من الرابط الاختيار مالتك اللي هو فات او سليم. يعني اذا ما يتوافق وياه راح تلاحظ عندك بالبداية راح يقرا لك عندك كروب، ما يتنصب، ما يقبل تنصيب. فبعد ما تنصب 100% هسه عندك راح يجي البلاي يرست نفسه. رست نفسه. هسه راح يجي يشتغل الشاشة السوداء. راح يتشيك عندك هنا راح يطلب لازم تربط اليد باستخدام الكيبل. هاي شاشة تجيب الكيبل، نجيب عندك الكيبل راح نربطها باليد لازم. بعد ما تربطها راح تجي هسه تنتظر.
أهم شي من تنصب السوفت وير والتهكير لازم البلاي مستمرة عليه الطاقة الكهربائية، أهم شي ما تطفى عليه الكهرباء، إذا طفت عليه الكهرباء راح تنلاص عندك، راح يبقى عندك السيستم كله ينضرب، لازم من جدة وجديد تتم عملية تنصيب سوفت وير جديد إله أو برنامج جديد إله. بعد ما كمل عندك 100% راح يرست نفسه، من راح يرست نفسه راح تطلع لنا قائمة جديدة. اشتغل عندك، هذا طبعا آخر إصدار للتهكير. لاحظ هنا هسه عندك بالبداية راح نشغل الأشياء الأساسية. ماكو داعي ألغي الكيبل. الآن يجب ربط الآن يجب ربط البلاي 3 على الإنترنت. طريقة ربط البلاي 3 على الإنترنت موجودة أسفل الوصف. فأنا كنكت البلاي 3 وبعدها ذهبت إلى المتصفح مثل ما أمامكم، فضغطت عليه، أضغط على ستارت في اليد، راح يظهر لي مثل ما هو موضح أمامكم إدخال الموقع. ضغطت شنو؟ ستارت. دائما شغلنا راح يكون يا اما سيلكت او ستارت في اليد، فضغطت ستارت تلاحظ هنا طلع لي يده، راح ادخل الموقع التالي اللي هو bs3exploit.com، فتكتبوه مثل ما دا اكتبه حرفيا، واضغط ستارت راح يوديني على الموقع التالي اللي هو موضح امامك، اضغط عليه ونقول لك كله اوكي. تلاحظ هنا انتبه على الخيارات اللي موضحة امامك، كل خيار نختاره نفس الخيار اللي اني اختارته، انتبه على نختار ثاني اختيار، وبعد ثاني اختيار نختار هن انستل، راح نصب الهان، ثاني اختيار ونختار هان، ننتظر واقول له انستليشن هان، راح نضغط عليه وانتظر. اكتب لي تم بنجاح، ثم اضغط على انستل. لحد الان الفلاشة مربوطة، لا ترفع الفلاشة نهائيا. انتبه هنا، اذا كتب لي خطأ في التنصيب مثل ما هو موضح امامك، راح نذهب الى سيجنال ونضيف، يعني هو نفسه البوك ماركت، ونضيف الموقع اليه، فهو نفس البوك ماركت، واضيف الموقع اللي هذا اصلا دخلته، اسيفه واخرج. بعد الخروج ارجع من جدة وجديد ادخل على المتصفح. بعد الدخول مرة ثانية الى المتصفح من البوك ماركت، وادخل مباشرة على الموقع اللي سيبته اني اصلا، واضغط عليه اقول له اسمح بالتنصيب اكيد. انتبهوا اهم شيء نفس الخيارات اللي دا اختارها، وايضا راح ارجع اقول له انستليش، راح ارجع انصب الهان، انتبه هنا، وارجع اقول انستل. نقول له اوكي. عذرا على اللغة، المفروض احولي على الانجليزي قبل ما اصور، بس بعد صورت اني تصوير مستمر، فراح اقول له يس. خرجنا. تلاحظون هسه هنا ظهر عندنا تنصيب، انتبه هنا داونلود باكج، بدا يتحمل. بعد ما ضغطت اوكي ننتظر عملية التحميل.
فحمل الهان ثم رجع ينصب الهان. ولا حرست البلاي لين نصبنا الهان سواء تنزيله او تنصيبه. فسويت الاعدادات اني ورتبتها وحولت اللغه الى الانجليزيه ورستت الجهاز. بعد ما رستت الجهاز تلاحظ انها ظهر عندي كلمه الهان، ما طول نزل عندي الهان. هذا هو هسه الجهاز موصول بالانترنت، واكد انه اهم شيء موصول بالانترنت. بعد توصيل الجهاز بالانترنت طبعا هي مره واحده تكنكه وبعدين هو يرجع يكنك نفسه بنفسه. نذهب الان الى الهان ونضغط الهان. تلاحظ هنا الباكج مانجر ظهر عندي، ظهر عندي باكج بس ما يشتغل الا اشغل الهان. فاضغط على الهان واسوي له enable، اكد انه النت مربوط. فاسوي له enable، اشتغل عندي الانيبل، اقول له يس، راح يخرج هو واحده بس، اقول له يس. هسه اشتغل عندي الباكج مانجر، اضغط على الباكج مانجر ظهرت لي فايلات واروح على الانستول باكج فايل. راح نذهب الى الستاندر، ندخل اني منزل ملتي مان موجود في اسفل الوصف، وانزل الملتي مان، نضغط عليه راح يتنصب. واي لعبه باكج راح تتنصب من هنا، اي فايل باكج راح يتنصب منها من النورمال. وضحت الصورة؟ هذا اللي كان عندي اليوم. لا تنسى من الاشتراك بالقناة إذا لم تكن مشترك ليصل كل ما هو جديد. إذا كان عندك سؤال أو استفسار اكتب لي جواب بالتعليقات وسرد عليه بأقرب فرصة ممكنة. هاي الملتي مان فقط أضغط عليه، هذا أول تشغيل له، فأقول له يس يس 4 مرات على مود ياخذ إعدادات الجهاز. إذا وبعدها تقدر تنصب بكيفك ألعاب داخل البلاي ستيشن 3 من عدة مواقع. وبيجي كملنا تهكير البلاي ستيشن 3. لا تنسى من الاشتراك بالقناة إذا لم تكن مشترك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك كل شيء أول بأول. إذا كان عندك أي سؤال أو استفسار اكتب لي جواب بالتعليقات وسارد عليه بأقرب فرصة ممكنة. إذا تحبون أسوي لكم فيديو حول تنزيل ألعاب بالنسبة عندنا بالعراق، إذا كنت مشترك في خدمات ايرتلينك تقدر بكل سهولة تدخل على الشير وتنزل. إذا ما كنت مشترك في خدمات ايرتلينك فعندك تورنت وعدة مواقع ذكرت بعضها في منتدى القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.